ثاني vlog في شارلت. اليوم طبعا عندنا رحلة خطيرة الى DC مع المحروسة فوفو، مع سيارة جديدة توني شاريها، والحين DC مع الشباب. غني عن التعريف، شفتوه ب vlog ال International Festival. طبعا ما ادري يوسف شفتوه ولا لا. نعم. حياهم الله الى DC، ها. الى DC رايح. يلا يلا، طبعا وقفنا بستاربكس على السريع. منورين. هذا ها. yummy yummy yummy. يا سلام عليك، يا سلام عليك، تسلم تسلم. شباب مقاطعين، ما اعطونا اياه. وايد حلو اليوم. حبيت اوريكم نظارة جيمس بوند. شلون الجو اليوم؟ هذه النظارة مالت بلاش، بس والله الجو شنو؟ حار حيل. ايه، الجو. خيالي الجو والله، دش شتوية. هذا لابس جاكيت، هذا ما يبني جاكيت. سبحان الله. شو السالفة يا بابا؟ صدق اني متين يعني، بس ما يعني ترى برد. ويا صباح الخير من ثاني يوم. صعبنا عليكم امس لان نسيت الكاميرا لما طلعت، ما صورت صور الا خفيفه، هحط لكم اياها بعدين. طبعا اليوم طلعتنا مع منو؟ مع يوسف. اكيد. يوسف العيداني، ايه، احلى واحد بشارلت، قص عليه. DC بقى، DC بقى. طبعا هذا دخلت فندقنا. في سيارة تبي تدش ترى. خيدش زين. طبعا فندقنا يعني صراحة مكانه حلو، ما عليكم من القذلة، لكن مصافط 60 دولار باليوم، بط البط. صراحة ازعاج خفيف برا، يعني تسمع اللي داخل، ويعني انت داخل وتسمع اللي برا وتسمع حتى الغرفة اللي يمك، فيعني حتى يعني على قيمته ها عادي، بس انه ما اشوف انه يسوى. بس الحلو فيه انه قريب يم كل شيء. طبعا الحين بنروح نصور لكم، وهيا هيا. طبعا حصلنا السفارة السعودية، هذا علمهم، طبعا ندري ما يبين لان هذا احد الزوم، طبعا هذا من بعيد ما يبين عدل، بس احنا رايحين الحين هناك. طبعا كنا جايين، هذا باب ابراهيم لينكن، هذا الناس مجتمعين. والله امس فاضي، اليوم زحمه. وهذا البرج ما ادري شو اسمه البرج يوسف؟ ايش دراني؟ ايش دراني؟ لينكن. برج ابراهيم لينكن، اعطاك اياها شيء على السريع. ما ادري، فراح اروح هناك بعدين نصور. بلش الازعاج. حلو. اوه، شوف هليكوبتر هناك، ما ادري ايش صاير، كنا قالوا في حفلة ليدي جاجا هناك، بس احنا جايين الحين نصور هناك بعدين نمشي. Monument. The واشنطن شنو؟ Monument. Monument. لهناك بروح. طبعا يوسف حاب يقول لكم القصة مالت البرج. هذا برج اسمه The Monument of Washington. هني مات واشنطن بعد لما زوجته دشت الاسلام، ما قدر، منقهر. صح كلامك، صح كلامك بالضبط. مع السلامة. والله يا جماعة الدبي ايش طوله؟ ها يوسف شنو طويل الدبي؟ وين رحت انت؟ ها؟ ها، دير بالك. شنو الدبي طويل ها؟ لا عاد. يلا cardio cardio. راح نشوف. وصلنا حق ابراهيم لينكن، انا بسميه ابراهيم لينكن كيفي. هذا المبنى ماله، وشوفوا الناس ما شاء الله جميل. شوفوا الصور، طبعا شوفوا الصور. هناك الكلام، أوريكم شوية نبذة. طبعا شوية ظلمة ما يبين، بس يعني تذكرني شي بلعبة Assassin's Creed. راح المنظر من هني خيالي والله. الحين عرفت ليش الناس قاعدة تقعد وتصور، ولا شو تقول يوسف؟ لحظة فيكم zoom. طبعا هنا قاعد يصورون فيلم، شوف هذا قاعد يكذب عليكم. يوسف مستانس، سبونج بوب. شاوي له bubble سبونج بوب، بس اللي طلع مو سبونج بوب. لا، طلع. طلع ضبس بوب. ها؟ شنو هذا؟ وين؟ جايب اخاف من تيم وهذا. مستر سلطع. طبعا هذا المكان يسمونه the coast of memorial، اتوقع عن الحرب العالميه. لحظه، لكم zoom هني خفيف. هذول يعني الجنود، ممنوع انك تدخل. حلو، وهني حاطين الدول اتوقع اللي شاركت، يعني شوف ايطاليا، لوكسمبورغ، هولندا، نيذرلاند، نيوزيلندا، اتوقع الحرب العالميه. الكويت موجودة. بلغت فجأة ولا شنو؟ شوفوا من قريب، ايام قبل هذا اللاسلكي مسكين حزين، اتوقع انه يعني هذا الغام ولا ما له شغل، ما ادري. هذا خاش المسدس والله عدل. وهذا قاعد يبلغهم انه في الغام. حافرين صوابهم على الجدار، حلو والله. طبعا ليه هناك طبعا هذه الاسامي كل اللي ماتوا بالحرب على مد النظر، وين ليه هناك والله بعد فيه، بس ما يخلي اصور لكم اياهم كلهم ولا شو تقول؟ ذبحني انا بعد. ويك صار سبونج بوب مو؟ على المكان خيالي والله، اتوقع الكاميرا ظالمته يعني. حلو حلو حق تمشي بحايبه. هذا اللي طف فيها توم هانكس، طلعت حجمها متر يمكن اقل. طبعا مو بس لندن عندها بط، حتى امريكا. خفت اهجم علي. هذه نايمه ما لها خلق، كلت لها شويه وغفت. هذا غير والله، برد حلو. ها يوسف، والله الجو مو قوي، مو احلى من جو شارلت. لا، جو شارلت. ادلف ادلف. شيء ما تعرفونه عن يوسف. شنو؟ يتحكى ثلاث لغات: الماني، انجليزي، فارسي، عربي. انجليزي، خليك هذا، وشنو الثاني؟ اسباني. عطهم كل واحده جمله. Okay. Ich liebe dich mein Bruder. هاي اول واحدة. خیلی دوست دارم. محمد. سلام عليك. انا بعد. الترجمه ب5 دولار ها. Mi amor محمد. Mi amor، حافظه من فيلم هذا مال ديزني. طبعا وصلنا المكان الفاصل بين البرج العود هذا و ابراهيم لينكولن. طبعا هني كل نقول عمود، اي عمود على اسم ولايه، فهذيلا تقريبا جميع اسامي ولايات المتحده. والحين بروح ندور مالت نورث كارولاينا، صوبها، بعدها بروح حق هذاك. ترى والله كبير كبير، بس يعني يمكن الكاميرا مو مبين عدل، بس والله وايد كبير. بروح نشوف حسافه ما حصلنا حز نصعد فوق بالقمه ونقدر نطالع نفس فيلم سبايدر مان، انه والله full كان. وحصلنا نورث كارولاينا اخيرا بعد بادرنا كل هذيله، لهم كلهم من هناك لهني. شوفوا هني والله قوي statues. هذا شنو مكتوب هذا؟ Victory of Land World War II. خيال التاج. يلا نصور. وينها؟ طبعا نزلت لكم عشان اصور لكم المنظر من تحت الصوب الثاني. الله، الشمس دوختنا، تطلع وتروح تطلع وتروح. من جهة أخرى على السريع. قالوا لك ممنوع ها؟ طبعا هذول كلها بارزين. هذه القصة هي. والله منحوتين كلها عن الجيش وما ادري شنو. يحاولون يفوزون بس كانوا يخسرون. ايه. بعد دشوا الاسلام وبدأوا يفوزون. السلام عليك. هذا صار. يا جماعة اذا انسجنا ترى منا ها؟ وشنو متواجد بدي سي فورد ماركيز، بس شنو اللي قاعد يسوقه بنت. فبتسوي لي نفس هذا، انت تمشي وانا اتعلق ورا. ها يوسف، ايش دعوه يوسف؟ شيل يعني، خل مرة واحدة حسنه واحدة بحياتك سوها اليوم. ان شاء الله. شيلني على ظهرك، ما راح ينكسر والله. اليوم مو تمرين tri وظهر. يا جماعه، يا ريال، طبعا قال امرني يا حبيبي. شنو بديت عليه؟ ها؟ امرني يا حبيبي. شنو؟ قال لك يا ريال امرني يا حبيبي، شنو بديت عليه؟ شنو؟ شنو؟ بس حاشا لك. يا جماعه، الريال قال له امرني يا حبيبي، شي يقول له مساء النور. بعيدا عن الضحك، هذا بعد شي بحيرة صغيرونه. وين هذا؟ كذي، لحظه. ايه، بس صراحة يعني من غير مجاملة ما خلق يمشي. وبعد عناء وصلنا البرج. الحين لازم اروح، وين هذا؟ لازم نصعد هني عشان نلمس الصخر. بس والله امس هني زحمة زحمة زحمه، كان تقريبا الليل كذي ما في احد. تكفى، شوف شوف، حاطين الكلاب لو صاملين بعد. شوف، قاعد تصورهم مع البرج. يا اخي مو الصورة. يوسف، بتحقق حلمي؟ ها؟ انا قاعد ارقص معاه بعد. يوسف، تحقق حلمي تشيلني؟ ها يوسف؟ ها محمد، بالك. تحقق حلمي تشيلني؟ ها. يلا شيلني يوسف بسرعة، شيلني يوسف. شلون؟ شيلني يوسف بسرعة، شيلني. شو السالفة يوسف؟ تو كنت تقول لي، وين رحت؟ تقول لي، تو تقول لي وزنك خفيف. هذا البيت الابيض، الوجهة القادمة. طبعا احنا الحين وين؟ طبعا الطاقة صفر لاني مو ماكل شيء للحين، والساعة قريب 4، متجهين الى البيت الابيض. وين؟ اسوي لكم zoom. shout out حق بروح من هناك واروح الجهة الثانية، الجهة الثانية احلى من الجهة هذه. طبعا هذا البيت الابيض من الجهة الاخرى، بس الجهة المشهورة هناك، احنا اوريكم اياها. وصلنا البيت الابيض. هذا العلم الجديد اللي حطوه، وهذا البيت الابيض، الجمس الاسود على اليسار، على اليمين وعلى اليسار. والله صراحة درب تقريبا 30 دقيقة، طلع في فيرجينيا، المطعم اسمه دار مريم، مطعم كويتي. الله يستر، بنجربه بنشوف صدق طعم كويتي، مطعم كويتي، يعني طعم كويتي. ايش قاعد اقول؟ يوم ذوق يوسف بالاكل. اخو يوسف، اذا المطعم مو حلو شنو راح نقول لك؟ على حسابي. على حسابك، صح الكلام يا ربع. الحين ها؟ عندهم كبه واوراق عنب. بوريكم المنيو الحين. الحين تشوف معانا هذا يوسف ما نبيه. هذا المنيو، طبعا كبه وما ادري شنو، واهم شيء شنو يا ربع؟ شوف شوف، عندهم زبيدي. الله يسعدك، زبيدي ولا لا؟ وشنو بعد؟ طبعا محبوب الكويتيين المكبوس، المكبوس. بيت اعرفكم على هذا، ترى بدوي مضروب. شوف شوف، بياكل بدس، ما يصير يا اخوي، ما يصير انت يعني، ما يصير. شوف، هذا المجموس اللحم اليوم وصل، وهذا الثاني، وهذا المطبق الزبيدي يعني. لا تنسى تصور اكلي انا بعد. شوف، طبعا يعني هذا الدقوس بس طلع مرق ببيان، بس هذا الدقوس اللي يقولون يعني المفروض انه دقوس يمني يعني. وهذا طبق يوسف، تكه دياي. تبي تكت لحم بس ما قلنا له تكه دياي، هذا قال ابي دياي. انت تعطينك بعيش بعد، ايش تبي؟ مطعم يعني 3 من 10، 4 من 10، نحاول حباب، ولا شو تقول يوسف؟ 2.5. ويا صباح الفلافل والحمص. سكر الكاميرا. طبعا اليوم رحلتنا الى Six Flag ب vlog جديد وبيوم جديد. لا، ما له شغل، تعالوا نروح ان شاء الله يخلونا نصور عاد، ما ندري، بس يلا بنروح ونشوف. يلا حياكم الله. هذه فوفو وصالات. طبعا تونا وصلنا 6 Flag، نشوف الحين شنو فيها، ان شاء الله يخلونا نصور. طبنا سواها صاحبنا انه مو حاجز لنا تذاكر. دافعين 130 على شنو يا اخوي؟ 130 على شنو؟ على ال parking. على ال parking. ها؟ شو السالفة؟ ما رضوا يدخلونا. بشركم دشينا بعد ما دفعنا بعد فلوس زيادة، ولا شو تقول؟ ضيعنا، طشرنا، دفعنا $200 على الفاضي. شو السالفة؟ ما قلنا مبتعثين يا اخوي، قلنا مبتعثين بس مو لهالدرجة. لا قصر. يا جماعة كلنا بناخذ كبوس مالت البتاع. شو عجيب والله. لايق علي الزقه. شباب، this is bull. ايش رايك؟ اتوقع باخذ امسك هذا. okay. باخذ هذا حق، اتوقع حق بنات اخوي، unicorn بس على شكل هذا ice cream، ice cream. انا الحين 6 Flag مزينة عشان الهالوين بعد يمكن اسبوعين. الحين حاطين لك ال pumpkin مال ال pumpkin السوالف. يا بابا، هذا اول خواف يقول ما ابي اركب شيء، ابروح يمين عند العاب اليهال. السالفه ها تبي تركب هذه؟ warm up اول شيء. لها كلها العاب يهال. احنا ما راح نروح نلعب العاب اليهال، بس الغريب بالموضوع انه ما في زحمه. شو السالفه؟ ما تدري هل احنا جايين وايد مبكر؟ يعني توها فاتحه، المفروض زحمة يعني. هذا الله يا مدينة ترفيهية اخي، كان هذا موجود. انا اعطيك هناك تلعب سله هذه. ها تروح هذه الخايسة الصغيرة هذه حق يهال يبا، هذه مو حق كبار. بس اخ يوسف. بالضبط. بما اني اول مرة بتركب العاب roller coaster. اي نعم. شنو شعورك بيكون؟ والله خوف على توتر. خوف على توتر. ها راح اصورك ترى الحين وبعدين. والله هذا اقوى من ال IELTS بعد. اقوى من ال IELTS. ها يلا بروح هذه ونجربها وريال اول مره. ان شاء الله، ان شاء الله كيف. اكيد؟ ان شاء الله، ان شاء الله. شوفها كاهي. ها. لا، هذه ما في هذه. هذه ما بيها. ها اخي يوسف، وينك؟ ها شنو الشعور بعد اول مره؟ بس تعرف والله راسي شوي يعني. بس الراس ها؟ ضربة شاصي. لا تبدأ بالاستعمال. والله كنا واحد قاعد يبكس براسك، واحد يطلع حارته يجيب هني، يطلع حارته، ولا شو تقول؟ مهندس. انا؟ إيه. انا الحمد لله متدرب boxing، فطقة الراس عادي، ما عادي، شيء. ها؟ راسي قاعد يطيط ويكمل عادي. هذا تونس، بس الحين احس فيه اقوى. في اقوى. طبعا الحين شنو؟ رايحين اللي هناك حنجرب حسافه، ما اقدر نصور بس يعني اوريكم. كنا مخلصين هاللعبة، والله قوية سريعة، بس الحين اوريكم الفيديو شي مع الناس اللي راكبين هناك. حسافه ما يخلونا نصور، والله كان صورت لكم. اوبي شغاله. الحين وصلنا Gotham City، واحد يقول لك هذا احلى منطقة ب 6 Flag. تأليف بالمخبة. الحين Harley Quinn، شوف شوف. وهذا خايف وهذا خايف. ما مسكرة هذه مالت باتمان، والله شكلها حلوة بس مسكرينها. وركبنا هذه تو مالت سوبرمان، والله قوية، بس ناطر الحين اصور لكم شوية شي منها، اسوي لكم انهم يطيحون. شوفوا، طبعا اللعبة ممتدة لهناك. البطابيق رايحين الجندول وشنو؟ انا مطقم مع البطابيق. واحنا فيها هذا الجندول اصور لكم. عباس بينقز تحدي هذا. دائما يقولون ان المتين مو رشيق. حلو؟ ترى عليكم اليوم رشاق. لحظه، مو رشاق. لا تطيح، لا تطيح، ترى الجنطة بظهره بعد، ما شاء الله. يلا. اول ما يصعد خايف. يوسف، مستعد؟ مستعد اكيد؟ طبعا كله مسبك تليفوني. راح اروح فيها كل شويه، محلف لين نتزوج. خايف اني مختنق على بطني. شو السالفه يوسف؟ شو السالفه؟ هاي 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 ها، يلا يلا، وصل وصل وصل، انا بيها. تذكرون الله بابد مدينة ترفيهية، بابد الكور. شوف شوف شوف، طبعا لا نفس الشكل ولا نفس اللون، بس يلا يمشي الحال. طبعا ختمنا رحلة اليوم. في اشياء وايد صراحة ما صورتها لان كانت كلها مسكرة. يعني اكتشفنا بعدين ان already باقي لها يمكن شهر ويسكرونها كلها على طول يعني، فوايد اشياء كانت يعني مسكرة، جندول ما ادري شنو، يعني قرية كاملة تقريبا بس بطلين فيها قطار واحد، فما كانت تسوى. حتى ال fast pass ما يسوى كلش انك يعني كنا نحجزه. يعني صراحه انا ما في احد اصلا، بل يعني دش بس انت اللي واقف، عرفت؟ يعني واذا دور يعني ما يعدي يمكن ما بقى 10 دقائق انت داش، فما كان يسوى صراحه، تدفعون مبلغ وغدوه على الفاضي وبس. يعني استانسنا. طبعا هذه Six Flag مالت واشنطن، فاللي بيها بعدين لا يفكر انه يجي لها خلاص. مطعم اسمه تاتيانا بيتزا، شكله خطير، طبعا كله حلال، وعنده jumbo slice. هاويكم البيتزا، تدرون ايش كبرها؟ هاويكم اياها الحين. طبعا هذه البيتزا، شوف ايش حجمها، ايش كبر، اكبر من ايدي. قوية قوية قوية. شوف شوف شوف، انا طبعا طلبت بيتزا عادية بس انه بدال ال slice قلت اجرب، نجرب كل الانواع. شلون اكل الحين؟ ها؟ شلون اكل هذه؟ تبى بنفسك اخوي، تبى بنفسك. ما في سكين. شوف هذا شلون قاعد ياكله، مو قادر يمسكها حتى بيده. والله. ها يوسف، ها يوسف، شو السالفه ابو يوسف؟ شو السالفه؟ ها؟ حار ها؟ خالد ابو لهب، والله بيتزتك ابو لهب، والله شباب. وصلنا سفارة دولة الكويت، عزاها ان بننسحب صافطين. صار يا اخوي عمر. نبي ننزل ال advisor عندي لقاء. نقوم على ال advisor ها؟ نعم. هذا الشعار، طق تحية، لازم طق تحية. شوف كذي كذي طق تحية. الشعار هذا شعار دولة الكويت، يبغى مو هين الشعار. جايين مطعم اسمه كانون في فيرجينيا، يبيع ribs ما ribs. الحين تو واصل عندنا الجوانح. شوف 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 شوف، الله يستر من السعر بعدين. طبعا هذا الربيان المشوي وصل، وهذا الستيك الطيب، والحين بنجرب الستيك هذا، حلقات البصل. وال shoulder، شوفوا شوفوا شوفوا، ما ادري شلون هذا بيخلصه. ايش دعوه طالب هالكثر هالكبر؟ مو بس انا. هذا يبي له ديوانيه عشان يخلصونه.